اجعل لك خبيئة لا تراها الأعين لكي يحفظها الله لك. نحن نعيش في زمان للأسف أصبح كل شيء يوثق يشارك، حتى الأعمال الصالحة صارت تحكى للناس قبل أن ترفع إلى الله، وكأن القلوب باتت لا تستأنس إلا بالتصفيق لا برضا الله عز وجل. لكن بين كل هذا الضجيج هناك من اختار أن يبني بيتا في الخفاء، لا يشيده بالحجارة، يشيده بالدموع التي لا يراها أحد، بالسجدات الطويلة التي لا توثق، بالصدقات التي تسلم باليد الخفية، بالدعاء الصامت الذي يصعد قبل أن يمطر. هذا البيت اسمه الخبيئة الصالحة. الخبيئة لا يعرف بها أحد، حتى أقرب الناس إليك، لا شريك لا صديق لا أهل. خبيئة تشهد بأنك عبدا لله لا عبد لنظرات البشر إليك. تخيل أن تموت وأن يغلق القبر عليك، ثم تتفاجأ بأن لك نورا لا تعرف مصدره، ثم تكتشف أن ذلك النور جاء من صدقة نسيتها أو ركعتين قمت بها في ليل طويل لا يعلم به إلا الله. هذه الخبيئة هي نجاتك حين لا يكون لك سواها، هي ما يبقى لك حين يفنى كل شيء، هي دليلك على أنك كنت صادق حين لم يكن هناك جمهور يصفق لك ولا جمهور يراك أصلا. فاسأل نفسك الآن، هل لي عملا واحد لا يعرف به أحد غير الله؟ هل أعددت لنفسي شيئا لا أخجل من تقديمه بين يدي هذا الملك؟ هل عندي ركن سري في البيت أختلي فيه مع الله لا يعلم به سوى الله؟ القلوب تتمايز بالسرائر لا بالصور، ومن أصلح سريرته أصلح الله علانيته، ومن باع نفسه لله في الخفاء اشتراه الله في العلن. فاجعل لك خبيئة تبكي لأجلها في قبرك، وتشفع لك يوم تذهل كل نفس عما لديها. فاجعل من مالك، من وقتك، من جهدك، من دموعك، من وقتك، لا يشترط أن تكون عظيمة في نظر الناس، الأصل أن تكون عظيمة في عين الله. وإذا أردت أمثلة فابحث عن شيء لا تفعله أمام أحد، ورد قرآني لا يعلم به أحد، دعاء لشخص لا تعرفه، دمعة تذرفها في كل ليلة على ذنب ندمت عليه، صدقة أسبوعية لا تعرف عنها يدك اليسرى ما أنفقته يدك اليمنى، تسبيحة تهمس بها في زحام الناس، دعاء للأموات في جوف الليل، كفالة يتيم دون أن تخبر أحد، ماء تضعه للطيور أو للحيوانات، منشور تكتبه. السر في أن تترك عمل هناك في عالم الغيب بينك وبين الله، وتقاوم رغبتك في أن يشاد بك أو رغبتك في الظهور. تلك اللحظة التي تكبح فيها شهوة الظهور هي اللحظة التي يرفعك الله فيها. وأخيرا، من أحب أن يحبه الله فليعمل له في الخفاء، ومن أراد أن تفتح له أبواب التيسير دون أن يفهم لماذا فليزرع له عملا بينه وبين الله، هذا العمل لا يراه أحدا سوى الله. والسلام عليكم.